لكم انا كاع اللي ضامنوا معاه وكاع، الله يكثر خيركم خوتي. المخلش خويا ياسين قرطاج، نشكروا كاع القناة الباهيه. والله لا خوتي فرحتونا بزاف كاع، والله يستر عليكم. كان في غبينه كبيرة، ان شاء الله ان شاء الله كيما فرحتوا يا ربي يفرحكم، هذه اللي نقولوها لكم. وعقوبه ان شاء الله محمد خويا، نطلبوا لك خدمة شابه ان شاء الله والزواج ان شاء الله. تحكمي معاه، ما بقاش تحكمي في ال live ينقطع. والله خوتي ليلات لاصير اخويا سكاني تاع l'OPGI جدد. نشكر تاني كاع équipe تاعنا تاع اللي عاونتني في السكنه، شاف دايرة، نائب تاع الوالي اللي جا عندي شخصيا شرفني به ودخل هو. ولو كان ماشي توما، كان ماشي توما، انا كاع ما نوصلش، كاع ما يوصلوش انا هادو عندي. الحمد لله انا من الاولى كان عندنا كما يقول لك، من الاولى كان على بالنا باللي السلطات غادي كان تسمع بينا غادي تتدخل، خاطر ما كانش اللي يبغي يشوف ذاك المنكر. كريم، تحية كبيرة لك خويا كريم. بصح قاعد تجوا عندي كاع، رواحوا عندي غدوه، وعده كبيره، غدوه غادي نشري قنطار تاع الطعام. رواحوا، ما تجوش عندي، رواحوا عند امك، رواحوا ان شاء الله. اروح عندي نوريكم انا. سامي راه في الحبس، سامي صاحبي. ادعوا له ربي. ادعوا له ربي يفرج عليه ان شاء الله. صراحة ان شاء الله. رحلنا رحلنا جلبها ولد عمتي راتشي. الحبيس مساكين. كاع الله يفرجهم علينا، الله يطلق ان شاء الله كاع اللي ما داير والو راه مغبون. والله تفكرت كاع خوتي مساكين، كاع اللي كانوا مغبنا معايا، اللي ماتوا لنا في البوطي، اللي راهم باصين في الاحباس، الله يفرجها عليكم. سامي الله يفرجها عليه، لا ما دار والو، الله يفرجها عليه ان شاء الله. سامي فيه الخير، الحمد لله الحمد لله. بس ارواحوا عندي. والله خوتي يا الجزائر كاع كيما دارت بشار، وين جيها بيداندو ولا وين؟ ان شاء الله عقوبه للزواج، عقوبه تعميرة الدار ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. الحمد لله ما بقاش بزاف دخان يقطع ال live. خدمة شابه اصلا دروك، خدمة شابه خويا، ونزيدو نعمروا الدار ونتزوجوا ان شاء الله كيف كاين الناس خويا. صاي ما بقاش قد اللي فات. بقاش قد اللي فات، الحمد لله. عطاوني في تليلات، انا فيها زوج خانات وزادوا عطاوني في تليلات. انا حبهم شابو. الله يطلق سراحه سامي خونا، الله يطلق سراحه، الله يطلق سراح كاع.